آية اهدنا الصراط المستقيم تذكرنا دائما بحقيقة وجودنا على الأرض، بأننا عابرون، وأن طريق النجاة هو سلوك الصراط المستقيم. نحن نقبل خبر الواحد من البشر إذا دلنا على طريق في مدينة لا نعرفها، فكيف لا نقبل بقدر رب العالمين لمعرفة كيف نسير في طريق الحياة كلها؟ هل هناك أديان متعددة تعبر عن حقيقة واحدة؟ أن الإنسان سائر إلى ربه، وأنه محتاج إلى منهج ليستقيم به طريقه. فبالهداية يعرف أين يقف ومتى يعبر وكيف يهتدي إلى مسارب النور. من صدق في سؤاله اهدنا الصراط المستقيم وجد في هذا الكتاب جواب اهدنا. من وحي آية. وبعد معرفة معنى الهداية في اهدنا الصراط المستقيم، والتي تعني عرفنا الصراط المستقيم، خلاصة الكلام إن الهداية في القرآن الكريم ليست كلمة واحدة جامدة، بل هي رحلة. هداية ترينا الطريق ثم تدخلنا الطريق وتمتد معنا إلى آخر الطريق لتصل بنا إلى الغاية بفضل الله. فالهداية ليست خطوة واحدة بل مسار حياة. وذهب جمهور المفسرين إلى أن المعنى العام للصراط هو الإسلام أو القرآن أو السنة أو طريق الحق أو غير ذلك كأمثلة تصدق على معنى الصراط. لكن ماذا توحي هذه الكلمة من ناحية مفهوم الصراط كدلالة كونية؟ بعد معرفة هذا نأتي إلى سؤال الحلقة: بماذا توحي لنا آية اهدنا الصراط المستقيم من دلالة وجودية؟ اهدنا الصراط المستقيم. حين نتأمل كلمة الصراط لا نتخيل مجرد طريق عابر، بل اتجاها واضحا يمتد إلى وجهة الوصول. ثم تأتي كلمة اهدنا الصراط، والهداية فيها هي هداية المعرفة، كما تم ذكر ذلك في معاني الهداية الثلاثة سابقا. وطلب الهداية في اهدنا الصراط المستقيم طلب استمرار هداية، كأننا نقول يا رب عرفنا الطريق الذي نحقق فيه الغاية من وجودنا. وطلب الهداية هذا هو تعبير عملي عن إياك نعبد وإياك نستعين. فمن عبد الله حقا استعان به ليريه الطريق، ومن استعان بالله صدقا لم يعتمد على عقله وحده في رسم مساره. ثم إن كلمة الهداية نفسها توحي بشيء آخر، أن الطريق لا يسلك بلا منهج، خارطة الطريق. فبعد أن عرف الإنسان غايته في إياك نعبد فغايته الله، وعرف وسيلته في إياك نستعين ووسيلته العمل، فهو محتاج إلى منهج يرشده. فمن أدرك الغاية والوسيلة بحث عن منهج يضبط حركته ويقوم خطاه ليكون سيره مستقيما حتى يصل إلى ربه وهو على الطريق. وهذا يعني أن هداية المعرفة في اهدنا الصراط المستقيم تعني عرفنا الطريق المستقيم للحياة، وهذا يتضمن طلب المنهج الذي يستقيم به هذا الطريق. وبعد أن أدركنا أن الإنسان سائر إلى ربه وأنه محتاج إلى منهج ليستقيم به طريقه، يبقى سؤال مهم: أي منهج يوصلنا إلى الله؟ إذا كان الله هو رب العالمين وهو مالك يوم الدين، وكانت العبادة له وحده والاستعانة به وحده، فبناء على هذا كله فالمنهج يجب أن يرجع إلى الله سبحانه. والأصل في السير على الصراط أنه توجه إلى الله تعالى وتول عما سواه. يقول الله تعالى: إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها
إن ربي على صراط مستقيم. ولهذا نسب الصراط إلى الله، وذلك في قوله تعالى: أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه وهذا صراط ربك مستقيما ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. لكن يبقى سؤال آخر: كيف نعرف هذا المنهج؟ هذا المنهج هو الدين، لأن كلمة الدين في العربية من معانيها الطريقة التي يسير بها أصحابها، والمنهج عبارة عن طريقة سير، أي الكيفية التي يسلك بها الطريق. يقول الله تعالى: لكم دينكم ولي دين، أي لكم طريقتكم في العبادة ولي طريقتي. فالدين كمنهج يضبط علاقتنا بالله في إياك نعبد، وذلك في العقيدة والشريعة والعبادات، ويضبط حركة الإنسان نحو ربه كعامل في إياك نستعين، وذلك في القيم الأخلاقية والعملية. إن جمهور المفسرين نظروا إلى الصراط ذاته أنه يعبر عن الدين، لأن الدين هو البيان المنظم للحياة، فهو بنية الصراط ومعالمه وتشريعه. فالدين ليس منفصلا عن الطريق، لأن الدين هو الذي يحدد لنا كيفية السير، أي أنه منهج السير على الطريق، خصوصا أن من معاني الدين الطريقة. فالمفسرون عرفوا الصراط بالدين لأنه لا فرق بين الدنيا والدين، ولأن الحياة مرجعها إلى الله. لكن هل هناك مناهج متعددة في طريق الحياة إلى الله؟ بمعنى آخر، هل هناك أديان متعددة تعبر عن حقيقة واحدة؟ إن الصراط في القرآن لم يذكر إلا مفردا، وجاء معرفا بألف التعريف في آية اهدنا الصراط المستقيم، التي تفيد أنه طريق واحد للسير نحو الله. والتعريف بالمستقيم يفيد أن هناك منهجا معلوما محدد المعالم واضح المصدر يستقيم به هذا الطريق. ويحدد الله الدين الموصل إليه بقوله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ومن خرج عن هذا الدين وصفهم الله بقوله: عن الصراط لناكبون، أي مالوا عن المسار الذي خلقوا ليسيروا فيه، فإما باتباع منهج آخر فضلوا فكانوا ضالين، وإما بإفساد المنهج الحق فكانوا من المغضوب عليهم. والآن نصل إلى السؤال الأخير: ما أثر هذه الآية في واقعنا من خلال هذا التدبر؟ أو بصياغة أخرى للسؤال: بماذا توحي هذه الآية من رسائل تخاطب فيها الإنسان؟ أولاً، اهدنا الصراط المستقيم هو أول دعاء في القرآن الكريم، وليس صدفة أن يكون أول ما نتعلمه من الدعاء طلب الهداية، لأن حاجة الإنسان إلى الهدى أعظم من حاجته إلى الرزق، وأعظم من حاجته إلى النصر. ومن هدي فقد أعطي خير الدنيا والآخرة. ولهذا شرع لنا هذا الدعاء في كل صلاة نكرره مرارا، لأننا لا نستغني عن الهداية لحظة واحدة. الهداية تمنح الإنسان أمنا نفسيا عميقا، فلا يخاف من حركة الحياة ولا يخاف من ظلمات الفضاء الواسع، لأن الذي يهديه الله. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر. ثم إن للهداية أثرا في وعي الإنسان، فهي لا تنير الطريق فحسب، بل تنير البصيرة، ترفع سقف الإدراك، وتعين على التمييز بين الحق والباطل. فالإنسان مهما بلغ من علمه يبقى عاجزا عن السير وحده في هذا الكون دون هداية رب العالمين. نحن نقبل خبر الواحد من البشر إذا دلنا على طريق في مدينة لا نعرفها، فكيف لا نقبل بخبر رب العالمين لمعرفة كيف نسير في طريق الحياة كلها؟
فحياتنا مثل نفق كبير لا نستطيع الخروج منه دون إرشادات الطريق، وصاحب الإيمان الذي يحمل بقلبه الدليل المنهج الإلهي يستطيع به أن يقرأ علامات الطريق عند كل منعطف اختبار، وعند كل عقبة ابتلاء، وعند جسور النجاة، وعند منافذ الفرج. فبالهداية يعرف أين يقف ومتى يعبر وكيف يهتدي إلى مسارب النور. يقول الله تعالى: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. إن آية اهدنا الصراط المستقيم تذكرنا دائما بحقيقة وجودنا على الأرض، بأننا عابرون، وأن طريق النجاة هو سلوك الصراط المستقيم. كلمة الصراط نفسها توحي بالحركة، فالطريق لا يذكر إلا للدلالة على السير، وهذا يوحي بأن الإنسان يتحرك فيه نحو غاية محددة وهي الله. لكن كيف نفهم هذه الحركة نحو الله؟ نفهمها من خلال الغاية التي خلق الإنسان من أجلها، وهي الاستخلاف. والمقصود بالاستخلاف كما أشرنا إلى ذلك في حلقة بسم الله الرحمن الرحيم العمل في الأرض. فالحركة في الصراط نحو الله تكون بالعمل من خلال منهج الله. يقول الله تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وقد يشير على علاقة الصراط بالعمل كحركة، يشير على ذلك اقتران الصراط باسمي الله العزيز الحميد في قوله تعالى: ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. نفهم من ذلك أن هذا الصراط هو الموصل إلى العزة والكمال عند تحقيق الاستخلاف. فالمسلم في الصراط يستشعر العزة والحمد أي الكمال، ولا يشعر بالذل والنقص. وهذا يعكس التصور القرآني لحقيقة الحياة. فالحياة في الإسلام حركة وعمل وعزة وكمال، وليس موقفا سلبيا من الحياة بالخلاص من الحياة كما في أغلب الأديان. لذا فوجهة الوصول في الصراط في الإسلام النجاة وليس الخلاص. وختاما، إن سؤال اهدنا الصراط المستقيم لم يتأخر الجواب عنه، فجاء في ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. جواب يبدأ من هذه الآية ويستمر معنا إلى آخر آية في القرآن من الجنة والناس. جواب ممتد، لا كلمة عابرة، بل منهج حياة. فالقرآن هو الدليل الذي يستقيم به طريق حياتنا إلى الله. من صدق في سؤاله اهدنا الصراط المستقيم وجد في هذا الكتاب جواب: اهدنا